حطني تو عند الباب، حطني عند الباب، هبطني. هاك ندير واش نحب. حطني تو، هبطني تو عند الباب، هبطني عند الباب. اليوم نغلق البلاد ونصوركم كاع ونشكي بكم كاع، والله غير تحصلوا معايا. ماني مقلق. اغلق سبيطار، اغلق سبيطار، حطني عند الباب، اغلق سبيطار، واحد ما يداوي. انا ماشي بطاطا. هاك تصور، هاك شو التليفون، شو التليفون، حطني عند الباب. اليوم تجيبوا لي la brigade وتجيبوا la police وتجيبوا الوالي، نسحق ال procureur. انا شوف العمود الفقري تاعي راه مكسر، نسحق l'ambulance. انا ماشي بطاطا. علاه شاف، علاه ما علاه شاف، علاه. حطني عند الباب، صورهم كاع. نسحق la brigade، نسحق ال procureur، ونسحق l'huissier. عيط لراؤوف. حلي حلي شوها، حلي. خسارة مانيش بصحتي نوريك. خليها، ما نريحش. خليها. حطني عند واحد ما يدخل اليوم. خليها. حطني عند الباب، عيط la brigade، ما عنديش الوقت. عيط la brigade، عيط la brigade، ما عنديش الوقت. اروح نهضر. راكم تفرجوا يا نهضر والله غير نشكي بكم كاع. صورني تو، صورني، نشكي بكم كاع. انا درت accident وتقلبت بيا car وانا مكسر من العمود الفقري، ويحبوا يبعثوني داخل كاميون مع البطاطا، عم بالهم انا بطاطا. انا مواطن جزائري، جيبوا لي l'ambulance، نسحق l'ambulance تديني من السبيطار حتى للدار، وقت ما حبيت وين ما حبيت، ودبروا راسكم. هم les ambulances راهم هنا في ال parking. جيبوا لي la brigade، راه جيب لي chef de brigade نهضر معاه. صورهم كاع، صورهم. اغلق الباب، اغلق، واحد ما يزيد يدخل. انا نهضر معاه. اغلق الباب، اغلق الباب، واحد ما يزيد يدخل. لا بلا تريحني بلا وقال عن بالكم انا بطاطا، تبعتوني داخل كاميون. خليها هنا، خليها هنا. اغلق الباب، صور صور، اغلق الباب، واحد ما يدخل. تدوني دوك تيجي وشو تدوني العذراء، ما تردوني حتى ال chambre ديالي. انا ماشي حمار وماشي كبش وماشي بطاطا. اغلق الباب، واحد ما يدخل. مانيش بصحتي والله انا نباصيكم كاع كيما راكم هنا. جيبوا لي commissaire وجيبوا لي chef de brigade ونسحق l'huissier ونسحق ال procureur. ما يجوز حتى واحد، واحد يمشي. راه جيب لي صوص حالكم كاع هنايا. هبط لي هبط. اصبر. ما نصبرش، ما تمشينيش نحيدك. هبط لي، ما تمشونيش، ما تمشونيش، بالك واحد يمشي. روح جيب لي chef de brigade، روح جيب لي l'huissier justice يصورني، وروح جيب لي ال procureur. غادي نكسر من وسط البات اللي داخل الكاميون. جابوا لي l'ambulance، و l'ambulance نديها يسموها ديالي، ديالي l'ambulance. واحد ما يدخل، واحد ما يخرج، بالك واحد يمشي، واحد ما يدخل، واحد ما يخرج. انا جدي ما تعنت لهذه البلاد باش انا نداوي هنا باطل. انا ماشي حمار وماشي كبش وماشي بطاطا باش تبعتوني داخل الكاميون. نسحق l'ambulance. شنو المدير؟ شكون بالك انت؟ اغلقها، اغلقها، دني مع الباب. واحد ما يدخل. ما كاش، ما كاش. ال passagers ما يدخلوش. اغلق، ما كاش. اغلق، دني هذه، دني هذه لهنا، دني ال porte، دني ال porte، دني ال porte هنا من عندك. واحد ما يدخل. زيد لاخر، زيد لاخر. خلاص بالك دير لها ال frein، دير لها ال frein. واحد ما يبوش. نسحق chef de brigade. روح جا اسمع، روح جا عيط l'huissier justice يجي يصورني. نسحق ال procureur général. انا جدي مات باش نداوي باطل. جيبوا لي l'ambulance يديني وين حبيت ويردني حتى الفراش ديالي. راني مكسر من وسطي ومانيش حمار باش تبعتوني داخل تويوتا. ما كاش دخله، ما كاش، ما تدخلش، ما تمشيش، ما تمشيش. راح جيب لك شي حاجة، تجيب لك كاش موس ولا كاش حاجة نحرك شوية. اعطيني ال porte، اعطيني ال porte، اعطيني ال porte. اغلق، اغلق. واحد ما يجوز اليوم، واحد. تحبوا تشوكر انا هو الشيكور تاعكم، ونبرا ونولي لكم، نبرا ونولي لكم، نبرا ونولي ربكم. نقتلكم كاع. انا جدي ما تبعش نداوي في هاد السبيطار باطل، ولا كنت تبعتوهم للخارج، وانا ترموني عملت الحمار. انا مكسر من وسطي، نسحق l'ambulance، ما نروحش داخل الماشي، انا نروح ب l'ambulance ونجيب l'ambulance وقت ما حبيت وين ما حبيت. ما كاش دخله، ما كاش ما كاش دخله. راه جيب لي l'essence نحرق السبيطار. انا ما نحرقش روحي، نحرقكم انتوما. شوف مع الاخر. ما نستعرف حتى بواحد. جيبوا لي l'ambulance نروح تيجي وزو دير لي ال plaque ويردني حتى الدار. ما كاش اللي جوز، ما كاش اللي جوز. ودوك نغلقها بالسلسلة، دوك نغلقها بالسلسلة. راكم تخلصوا بدراهمنا، انا خلص les impôts، راكم تخلصوا بدراهمنا. جيبوا لي رب directeur نهضر معاه. راح جيب la brigade، راح جيب les gendarmes، جيب ال commissaire. كاش كاع متفرجوا في ربنا حنايا. خليها مغلوقه يا واحد. هكذا تدخل ما كاش. هيا ولا قدام. دير لها السلسلة، دني لا دير لها السلسلة، واحد ما يدخل. هيا واحد ما يدخل، دير لها السلسلة، واحد ما يدخل. الدخلة ما كاش. انا الاول ما كاش اللي يداوي. الخرجه كاين ما كاش دخله. جيبوا لي رب l'ambulance، راكم تخلصوا الدراهم. راهم يتهربوا كاع هذوما. معليش نضرب فيكم حقي. بعتهم بطاطا تبعتوني داخل الباشيه. l'ambulance تدوني حتى تندوف، تدوني الأدرار، تردوني حتى الدار وقت ما حبيت. ما كاش الدخلة ولا اغلق الباب، اغلق الباب، ما كاش الدخلة. اصبر يا اخي، جيب، اصبر يا اخي، جيب الاخر كيف هاو يموت. جيبو انا الاول. هاو يموت يا اخي، ما نشوفوه. راك راكم كاع كونطر عليا. كلامكم هذو يا الرب، كلامكم. جوز طبيبه هذه. اغلق الباب، اغلق الباب. ما يجوز حتى واحد، انا priorité ليا. واحد ما يحس كيما يحس انا، والله غير نركب في l'ambulance direct. واحد ما رايح. اغلق الباب. لا لا ما تهضروش معايا، مش حق l'ambulance. هم هنا الداخل يا شاب، l'ambulance هنا. علاه اتقلب بها كان 4 ايام. انا ما ردش نوصل هكا حبيته، راك داير بها هكا نخليه، هكا نخليه. هو علاه ماشي كيف هو لكن اخويا باشي محمد ما يدخل حتى واحد، ما يدخلش. هكا نعرف هذا الشاب هذا قال ربي كيف.